عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، فرحان برشا باش نلقاكم في موعد جديد على شانيل يوتيوب فارس بن سويلح. وما تنساوش سبسكرايب سابوني وتنزل على لابتيت كلوشيت تجيك لي نوفيل نوتيفيكاسيون. موعد جديد وكتاب جديد اي جوستومون ديما نتابعوا لاكتواليتي. والبارح الاربعاء 3 افريل 2019 ايفينمون حلو برشا في بيت الروايه في مدينه الثقافه. كامل الرياحي محمد الحباشه يستضيفوا دار نشر تعمل 66 كيف، هي بارتنير على البلوج نتاعي كتاب.org وزاد في نفس الوقت على شانيل يوتيوب فارس بن سويلح. نحب نحيي برشا سامي مقدم، عاطف عطيه، سونيا بن باهي وسهاء على الانيسياتيف. فاش تمثل الانيسياتيف هذايا؟ تعرفوهم اطفال القمر؟ انا نعرفهم نسمع بيهم، ما ريتش منهم برشا، اما المعلومات الصغيره اللي عندي تقول ان الناس هذوما للاسف ما ينجموش يخرجوا من الدار وقت اللي الدنيا تبدا نهار، ما ينجم يخرج كان في الليل، ما ينجم يعيش كان في الليل. وتخيلوا في بالكم العباد هذوما شنو يعيشوا وكيفاش يفكروا وكيفاش ينجم يعيش في عالم الليل. هذاك علاش الناس هذوما خلينا نفكروا فيهم، وفكرت فيهم بوب ليبريس عن طريق ان كوليكتيف. Les auteurs tunisiens s'engagent pour les enfants de la Lune. 25% des revenus de ce livre seront versés à l'association d'aide aux enfants de la Lune de Tunis. 25% من الايرادات نتاع الكتاب هذايا باش يتوجهوا مباشره للجمعيه اللي تعنى باطفال القمر، على خاطر الكسوه اللي يلبسوها باش تحميهم من اشعه الشمس راهي غاليه برشا برشا برشا. الكتاب هذا لازمكم تشريوه، مش على خاطر الفكره انسانيه كهو، خاطر زاد فيه ان كونتوني يعمل الكيف، وفيه كتاب باش يتجمعوا سي با فاسيل. الكتاب هذوما فيهم القدم وفيهم الكبار وفيهم الصغار وفيهم الجوناس، وتلموا مع بعضهم اون توت هوميليتي بطريقه مزيانه على الاخر انهم يوفروا لنا 12 نوفيل، 12 كونت، 12 اقصوصه مزيانه على الاخر. دونك سي ان روكوي دو نوفيل. البارتي هذيا بالفرنساويه، دونك كي تحل من هنا تلقى القلمات الفرنسيس، وكي تحل البارتي هذيا وترى الكوفرتور هي تقريبا نفس الكوفرتور، لكن القمر هنا كان مشع وهنا بدر كامل، وهنا فما يظهر لي خسوف بطبيعه الحال، وحاجه مزيانه على الاخر الكوفرتور هذايا. خلينا نعطيكم الاسماء: حسنين بن عمو، هند الزيادي، ايناس العباسي، سلمى اليانجي، طارق اللموشي، عبد العزيز بالخوجه، معز نعيجه، محمد حرمل، امير الفهري، ساره شمام، عاطف عطيه وسامي مقدم. بارتي كما قلت لكم هذايا بالعربي، وفي نفس الكتاب عندك قصص بالفرنساويه مزيانين على الاخر. الانيسياتيف هذه مزيانه. البارح كان في موعد مزيان برشا في بيت الروايه، وجا معز نعيجه، محمد حرمل، عاطف عطيه، عبد العزيز بالخوجه، هند الزيادي. الكتاب الاخرين ما نجموش يجيو، فما اللي في باريس وفما اللي عنده التزامات اخرى، ما اكيد باش تلقاوهم في الموعد في معرض الكتاب اللي ديجا بدا ويتواصل حتى 14 افريل 2019 في القصر المعارض الدولي بالكرم. حكايه نور القمر بالحق اشتي à médiatiser, à commercialiser à fond، على خاطر الفكره طيبه على الاخر. الكونتوني ابارامون مزيان، انا مازلت ما قريتش، اما لازمنا نشريوه على خاطر كما قلت لكم 25% باش يمشيو اعانه لاطفال القمر، باش يشريوهم الكساوي والحاجات اللي تلزمهم باش ينجموا يعيشوا حياه تقريبا طبيعيه، بما انهم الناس هذوما راهو ما ينجموش يخرجوا في النهار، يعيش بالليل. وميمتون يحكي على الليل والجو نتاع الليل، هالقصص اللي موجودين في الكتاب هذايا. دونك اللي حاب يزيد يتعرف اكثر على الانيسياتيف هذايا يتفرج في الروبورتاج نتاعنا تو سويت، وفما انترفيو العاطف عطيه او ميمتون ناشر او ميمتون كاتب في حكايات نور القمر. خلينا نشوف. عاطف عطيه مرحبا بيك. اهلا فارس. بوب ليبريس كيما العاده تعودنا بالجديد، والمره هذه كوليكتيف انتريسون اللي هو لو كوليكتيف فيه العديد من الكتاب. كان تحكي لنا شويه على حكايه لي كونت دو لا لون هذوما، ولا حكايه اطفال القمر، خاطر سي اون هيستوار انتريسونت اوسي. ابسوليومون، اسمه حكايات نور القمر، و ان فرونسي لي كونت دو كلير دو لون جوستومون. دونك بالعربي بالسوري. هذه البارتيكولاريتي الاولى نتاع الكتاب هذايا اللي مكتوب باللغتين عربي وسوري في نفس الكتاب. اون ا يو لا شانس، معناها جمعنا
ثله من الكتاب التوانسه اللي نحبوهم ايفيدامون واللي معروفين autour d'un projet particulier اللي هو اطفال القمر. شكون اطفال القمر هذوما؟ سي لي زانفون اتان دو لا مالادي اكس بي زيرودورما بيغمونتوسوم اللي هي الترا سنسيبيليتي للي ريون يو في مالوريزمون ما ينجموش يخرجوا في ضوء النهار هكايا يصيروا لهم دي ليزون. خممنا في باب ليبريس جوستومون كيفاش نجموا من موقعنا احنا ككتاب نعملوا اون اكسيون بور لي سوتنير. فكانت هذايا معناها الفكره الكتاب دونك اللي تراو فيه هنا مجموعه قصصيه 12 كاتب 12 قصه فرنسي وعربي. حكايه نور القمر من هنا بالعربي بالفرنسي نفس الكتاب فوالا. دونك 25% من العائدات تاع الكتاب هذايا اللي باش يمشيو للاسوسياسيون لي زونفون دو لا لون دو تونيزي. الكتاب هذايا فيه العديد من الكتاب القدم الاسامي الكبار وفما زاد الشباب. كيفاش نجمتوا تلموا العباد هذوما الكل؟ والله الحاجه تمت بسهوله كبيره ياسر بسهوله كبيره ياسر. وقت اللي نوزافون كونتاكتي لي زوتور هذوما وحكينا لهم على البروجي ما تردد حتى حد معناها كان تجاوب كبير ياسر ونشكروهم اونكور اون فوا على لي زيفور. دونك سي اون كوز اللي مستهم ايفيدامون كل كاتب يظل عنده ان سونس دو لونجاجمون ايغو. نعطيك بوتيتر شويه الاسامي نعطيهم لك الكل. سي حسنين بن عمرو qui nous a fait l'honneur d'être parmi nous. Madame Hend Ziedi, Inès Abessi, Salma Yengi, Tarek Lamouchi, Sarrazi Boulkhouja, Simon Azdaïja, Mohamed Hamel, Amir Fahri aussi, il a eu la gentillesse d'Ishirk à distance avec un texte. Sarah Chamel, qui est une jeune auteure très prometteuse. عاد فاتي سامي قد ما ما نعرفهمش ما نجمش نحكي عليهم في المجموعه هذه. باش نلقاو في المعرض ان شاء الله معرض كتابه. باش نلقاو في المعرض évidemment il y aura la présence des auteurs ان شاء الله. دونك في جناح notre partenaire le libraire مع بوب ليبريس ككل عام. شكرا يعطيك الصحه وان شاء الله مبروك. عايشك ميرسي بوكو.